الكثير من الأشخاص قد يعاني من شخير عالي وقطع نفس ملحوظ من قبل ذوي الشخص النائم، ويعانون من مشاكل قلبية وارتفاع ضغط واضطراب بالدهون واضطراب بالسكر وارتفاع مستويات الغير صحية للهرمونات التوترية. هذا كله قد يكون بسبب قطع النفس النومي. بالإمكان تشخيص هذه الاضطرابات بدقة والتهيئة لعلاجها باختبار تخطيط النوم المتعدد، المعيار الذهبي المتوفر في مستشفى الكفيل التخصصي.